إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل، وتنزه عن الكفء والنظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. من استهداه هداه، ومن توكل عليه كفاه، ومن سأله أعطاه، ومن تعلق به عن الخلق أغناه. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم عليه. ما غردت الأطيار، وما هطلت الأمطار، وما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار، ومن كان على نهجهم وسار على نفس المسار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد أيها المسلمون، إن من أسماء ربكم سبحانه وتعالى القريب، فهو قريب سبحانه، قريب سبحانه من عباده، يسمع دعاءهم ويجيب نداءهم ويعطيهم سؤلهم. قال ربنا سبحانه وتعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي قريب مجيب. وقال سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقرب الله سبحانه وتعالى الذي تدل عليه هذه الآيات، قربه سبحانه قرب خاص من عباده الموحدين، قرب لا يدرك له حقيقة، وإنما تعلم آثاره من لطفه بهم وتوفيقه لهم وعنايته بهم وإجابته لدعائهم. وفي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فجعل الناس يجهرون بالتكبير، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم، أي ارفقوا بأنفسكم. يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم، إنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، إنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، إنكم تدعون سميعا قريبا، أقرب إلى أحدكم من عنق راحلته. فإن الله سبحانه أيها المسلمون قريب مجيب، يسمع دعاء الداعين ويجيب سؤال السائلين، ولا يخيب مؤمنا دعاه، ولا يرد مسلما ناجاه. ويحب سبحانه وتعالى أن يسأله العباد كلهم جميع مصالحهم. يحب سبحانه وتعالى من عباده أن يسألوه جميع مصالحهم، وقد وعدهم بالإجابة مهما عظمت المسألة، ومهما كثر المطلوب، ومهما تنوعت الرغبات. وهذا أيها المسلمون دليل على كمال قدرته سبحانه، ودليل على كمال ملكه جل في علاه، وأن خزائنه ملأى لا تنفد، وأن يده سحاء الليل والنهار. قال سبحانه:
قال سبحانه وتعالى: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي شيئا. فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. ومما يدل على قربه سبحانه أن العبد مأمور بإخفاء الدعاء، مأمور بأن يخفي دعاءه. ولهذا أثنى سبحانه وتعالى على عبده زكريا بقوله: إذ نادى ربه نداء خفيا. فكلما استحضر القلب قرب الله منه وأنه أقرب إليه من كل قريب أخفى دعاءه ما أمكن. وقد سأل الصحابة رضي الله عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله ربنا قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ يا رسول الله ربنا قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ فأنزل الله عز وجل قوله تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. فهذه دعوة لأصحاب الحاجات، وكلنا محتاجون إلى الله، كلنا فقراء إلى الله. هذه دعوة لأصحاب الحاجات: استحضروا قرب الله منكم، استحضروا قرب الله فإنه قريب يسمع ويجيب. يا أيها الفقراء الغني قريب، يا من ضاقت أرزاقهم الرزاق قريب. يا أيها المرضى الشافي قريب. يا من كثرت ذنوبهم الغفار قريب. يا من تلطخوا بالمعاصي والآثام العفو قريب. يا من يخشى على أولاده من الضياع الحافظ قريب. يا من عجز عن تدبير أموره، يا من عجز عن تدبير أموره المعين قريب. يا من يبحث عن الزواج والذرية الوهاب قريب. يا من انحرف عن الصراط المستقيم وأغواه إبليس الرجيم الهادي قريب. إنه قريب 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 يسمع ويرى ويجيب. إنه قريب. فارفعوا حوائجكم إلى الله وألحوا على الله وأحسنوا ظنكم بالله، فما خاب من أحسن ظنه بالله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. ادعوا الله وأنتم موقنون. ادعوا الله وأنتم موقنون. لا تجرب الله، لا تختبر الله. ادعوا الله وأنت موقن أن الله قريب، موقن أن الله يسمع ويرى، موقن أن الله أرحم بك من أمك، أن الله أقرب إليك من إخوانك وأبيك. ادعوا الله وأنتم موقنون. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. أيقنوا أنه قريب منكم، إنه ليس ببعيد ولا غائب، هو أقرب إليكم من كل أحد وأرحم بكم من كل أحد وأقدر على قضاء حوائجكم من كل أحد. وهو سبحانه يحب أن يعطي ويحب أن يسأل ويحب أن يتفضل. يحب سبحانه أن يعطي ويحب أن يسأل ويحب أن يتفضل. وما توجه إليه أحد فخاب، ولا قصده أحد فندم، ولا دعاه أحد فحرم. فتوجهوا بقلوبكم إلى الله
وأصلحوا علاقتكم به سبحانه، وأكثروا من دعائه، وارفعوا حوائجكم إليه، واستشعروا أنه قريب قريب قريب، وأحسنوا ظنكم به سبحانه، وأبشروا والله بخيري الدنيا والآخرة، أبشروا بخيري الدنيا والآخرة، أبشروا بخيري الدنيا والآخرة. قال ابن مسعود رضي الله عنه: والله الذي لا إله غيره لا يحسن أحد ظنه بالله إلا أعطاه الله ظنه، والله الذي لا إله غيره لا يحسن أحد ظنه بالله إلا أعطاه الله ظنه. فما تظن بربك أيها المسلم؟ ما تظن بالله الرحيم؟ ما تظن بالله الودود؟ ما تظن بالله القريب؟ والله الذي لا إله غيره ما أحسن أحد ظنه بالله إلا أعطاه الله ظنه، وذلك أن الخير بيده سبحانه، فاقصده متكلا عليه، فكل من يرجوه متكلا عليه كفاه. شملت لطائفه الخلائق كلها، ما للخلائق كافل إلا هو، فعزيزها وذليلها وغنيها وفقيرها لا يرتجون سواه. ملك تدين له الملوك ويلتجي يوم القيامة فقرهم بغناه، ملك تدين له الملوك ويلتجي يوم القيامة فقرهم بغناه. فاسأله مسألة وفضلا إنه مبسوطتان لسائليه يداه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا جميعا بما فيه من الآيات والعبر والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه وتعالى لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله القريب، والشكر لله المجيب، والصلاة والسلام على النبي الحبيب وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم المعاد. أما بعد أيها المسلمون، إن مشكلة كثير من الناس اليوم أنهم لا يستشعرون قرب الله. إن مشكلة كثير من الناس اليوم أنهم لا يستشعرون قرب الله، ولا يستشعرون أنه أقرب إليهم من كل قريب، ولذلك فإنهم يفزعون في حوائجهم إلى الناس ويتركون السميع المجيب، يفزعون في حوائجهم إلى الضعفاء ويتركون الغني، يفزعون في حوائجهم إلى الفقراء ويتركون الرزاق سبحانه وتعالى، ولا يطرقون باب الغني القريب المجيب سبحانه. وقد روي أن رجلا جاء إلى الربيع بن عبد الرحمن رحمه الله، جاء إليه فسأله أن يكلم الأمير في حاجة له، جاءه يستشفع به أن يكلم الأمير في حاجة له، فبكى الربيع رحمه الله ثم قال: يا أخي اقصد الله في أمرك، يا أخي اقصد الله في أمرك تجده سريعا قريبا، فإني ما قصدته والله في أمر إلا وجدته كريما قريبا لمن قصده وأراده وتوكل عليه. وجاء عن أم العالم الجليل والواعظ الشهير منصور بن عمان رحمه الله، قيل أن أمه رحمه الله أصابها وجع الولادة وهو صبي عندها، فقالت: يا منصور بادر إلى أبيك فناده فإني أتألم، يا منصور بادر إلى أبيك فناده. فقال لها: يا أماه أتستغيثين في حال الشدة بمخلوق لا يضر ولا ينفع؟ يا أماه أتستغيثين في حال الشدة
بمخلوق لا ينفع. قالت يا بني اذهب فإني أموت الساعة، يا بني اذهب. فقال لها يا أماه قولي يا الله أغثني. فقالت الأم الصالحة يا الله أغثني، يا الله أغثني، يا الله أغثني. فاندلق جنينها من بطنها من ساعته. فسبحانه، سبحانه من إله قريب، سبحانه من إله يسمع ويرى، سبحانه من إله يقدر، سبحانه هو أقرب إلينا من كل أحد وأرحم بنا من كل أحد. قال صلى الله عليه وسلم إن الله حي كريم يستحي من عبده أن يرفع إليه إذا رفع إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. فأوصيكم يا إخواني، أوصيكم جميعا بالتعلق بالله والتوجه إلى الله والإكثار من دعائه. أوصيكم أن تستشعروا دائما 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 أن الله قريب، فمهما أذنبتم ارجعوا إلى القريب يغفر لكم، ومهما عصيتم توبوا إلى القريب يتوب عليكم، ومهما تعسرت أحوالكم توجهوا إلى القريب يفتح لكم أبواب الفرج. قال سبحانه وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال سبحانه وتعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنا نسألك رضاك في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك عملا صالحا يقربنا إليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خذ بقلوبنا ونواصينا إليك، اللهم خذ بقلوبنا ونواصينا إليك. اللهم قربنا ولا تبعدنا، وأكرمنا ولا تهنا، وارفعنا ولا تخفضنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال وجميع الأحوال يا ذا الجلال. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك هداك فاهدنا، ونسألك رضاك فارض عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين وبناتنا وبنات المسلمين، واحفظهم من الضياع والتشتت يا رب العالمين. اللهم ردهم إليك جميعا يا رب العالمين، اللهم ردهم إليك جميعا يا حي يا قيوم، ولا تجعل للشياطين عليهم سبيلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسالف آثامنا، اللهم اشف مرضانا واقض ديوننا ووسع أرزاقنا، وبارك لنا في أموالنا وأهلينا وأولادنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العيشة الرضية والميتة السوية يا حي يا قيوم. اللهم أطل في أعمالنا على طاعتك، اللهم أطل في أعمالنا على طاعتك، اللهم أطل في أعمالنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك طول العمر وحسن العمل، اللهم إنا نسألك طول العمر وحسن العمل. اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا وقد رضيت عنا يا حي يا قيوم. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.